السلام عليكم. اليوم في هاد la vidéo غنخدم على هاد les sandales، غنزيد لهم واحد design. Normalement كان فيهم واحد design ديال الامازيغ، mais ارتأيت انني ناخذو ونستغلو في لوحة فنية ونزيد على هاد les sandales design باستعمال واحد chemin de table que je vais recycler. هذا هو le chemin de table، فيه beaucoup de broderies، عجبني بزاف وقلت نستعملو. ممكن نستعمل منه حتى في اللباس ان شاء الله في المستقبل، حيت vraiment زوين. Alors غنحتاجو la colle، المقص، وهاد les perles اللي نقدروا نستعملوهم باش نغطيو هذوك البلايص اللي بقاو les traces ديال داك ال design اللي كان من قبل. اول حاجة غادي نقطعوه على طول ونحتفظوا بهذوك الجوانب لان نقدر نستعملهم في design اخر. نقطعوه كامل، نقطعوه غير la broderie حتى نكملوه كامل، وعاد نختاروا après الورده اللي نقدروا نستعملو في les sandales. خليكم معايا. Alors هادي la broderie من بعد ما قطعته كامل، غناخذ هاد الورده هادي اللي عجبتني، غندخلو هاد la couleur rouge على les sandales ونقطعو ونتبعو la forme ديال الورده هكا باش يجي الشكل زوين فوق les sandales ديالي. وغادي نلصقوهم باستعمال هذيك la colle اللي هي متعددة الاستعمال، l'effet ديالها بحال la colle chaude. اللي عنده la colle chaude يقدر يستعمل la colle chaude حتى هي ممكن تلصق. Alors غادي نلصقو ال design ديالنا مزيان وندوزو نديرو ليه d'autres touches باش نغطيو les imperfections اللي بقاو من مور داك ال design اللي حيدنا. نلصقوه مزيان وهذا المنظر النهائي. بقى دابا باش نزيدو هادوك les perles اللي على حسب الذوق، اللي ما بغاش يزيد ممكن يخليها هكا simple. غنبقى في le thème ديال le vert و le rouge. Alors غندير هاد les perles خضرين في الجنب التحتاني، غادي نعطيهم واحد المنظر زوين. كما كتشوفوا كيبانوا بحال واحد les traces في الجنب من الفوق. غنحاول حتى هما نستعمل معاهم des perles باش نغطيهم هادو باش ما يبقاوش باينين. نقدروا نديروا des perles rouges اللي حتى هما غيزيدوا منظر، بالاضافة الى انهم يغطيو هذيك l'imperfection. وهذا هو المنظر النهائي، نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش تابوناو باش يوصلكم كاع les designs اللي كندير، وممكن تستافدوا من اي broderie لقيتوها في شي article.